الاخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. الله يجازيكم بخير. فيديو جديد مع صفحة اليساسه العز، الصفحة ديالكم، ديال جميع الاصدقاء اينما كنتم. الاخوان، الله يجازيكم بخير، هذه محطة ديال توتال ديال دار 16، واليوم وقعت فيها واحد القضية اللي دائما كنشوفوها الاخوان. واحد السيد جا ودار واحد 300 درهم ديال المازوت وهرب للناس. الاخوان، وانتم عارفين الدراري خدامين تما، يلا كيتكافاو مساكن مع داك ال salaire البسيط اللي عندهم. الطريقة والحيله اللي دار ليهم، طبعا حنا كنبارطاجيو باش الناس يردوا بالهم، وانه دار 300 درهم الاخوان ديال المازوت وجا عطاهم واحد la carte bancaire، عطاهم carte bancaire الاخوان بواحد السمية ديال واحد السيد، وهي غالبا ماشي ديال داك السيد، غيكون لقاها هو المسائل كيتصب بهذه الطريقة هذه. الاخوان، الا جا عندكم هذا السيد هذا ردوا بالكم. انتم غتشوفوا الاخر ديال الفيديو بالملابس ديالو، كيفاش كيدخل السياره، حتى الوجه ديالو راه باين. انتم الاخوان بقاو معنا، الله يجزيكم بخير، وبارطاجيو معنا هذا الفيديو هذا، ما يوقفش عندكم، وبارطاجيو مع الدراري كامل اللي خدامين في les stations ديال l'essence الاخوان، محطات الوقود كاملين، منطقة ليساس في الدار البيضاء والنواحي. ردوا بالكم. ها هو كما كتشوفوا الاخوان، جا ركب في السيارة ديالو. دابا الدري الاخر اللي خدام راه مشى دا la carte TPE، مشى باش يدوزها، ما غيلقى فيها لا solde لا حتى شي حاجة الاخوان، وهذا غادي يركب وغيهرب وغيمشي في حاله. طبعا انا كنتوقع انه غيكون دار بشحال من واحد في هذه الليلة هذه. الاخوان كيقولوا بانه كان بحال في حاله سكر او في حاله هذيان ولا شي واكل شي مخدرات ولا شي حاجه. اذا الاخوان بارطاجيو معنا هذا الفيديو هذا، ما يبقاش عندكم. تحياتي لكم والسلام عليكم.